بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. أتمنى أن تكونوا بخير يعني وبألف عافية. موضوع هذا الفيديو هو القمح المنقوع والعدس المنقوع، يعني والموضوع يعني سأخصص فيه يعني القمح المنقوع. قبل أن نبدأ هذا الفيديو يعني لا تنسوا الاشتراك في القناة، يعني إذا كنت جديد اشترك في القناة وفعل الجرس، ولا تنسى ترك يعني إعجاب للفيديو دعما لنا يعني لنستمر إن شاء الله. نبدأ أولا بفوائد القمح للطيور. القمح المنقوع للطيور البالغة والفراخ. أول شيء يعني سأتحدث عنه هو أن القمح المنقوع يحتوي على البروتين النباتي وعلى الكثير يعني من الفيتامينات، منها فيتامين E وفيتامين D وB وA وC، يعني متعدد فيتامينات. يعني عوضا أن تذهب يعني للبيطري يعني وتشتري يعني متعدد فيتامينات أو مضاد حيوي أو ما شابه ذلك، يعني استخدم فقط القمح المنقوع بإذن الله، ويعطي يعني نتائج يعني فعالة بإذن الله. القمح المنقوع يعتبر مقوي للخصوبة ومحفز جنسي للطيور بالدرجة الأولى، يعني عن تجربة سبحان الله. يعني أقدمه أنا يعني مرتين بالأسبوع للطيور التي ليست أو مرة يعني للطيور التي ليس عندها يعني الطيور الغير منتجة ليس لديها فراخ، ومرتين إلى 3 مرات يعني للطيور المنتجة. يعني إن كثرت يعني إن أكثرنا تقديمه يعني للطيور سيؤدي لا قدر الله إلى تشحيم الطيور. يعتبر يعني القمح المنقوع أيضا مقوي لمناعة الطيور والفراخ الصغيرة لمقاومة الأمراض. يعني عندما تكون الفراخ في سن صغير يعني 5 أيام أو 10 أيام تكون عرضة يعني للأمراض، فيعني القمح المنقوع سبحان الله مقوي للمناعة الطيور. يعتبر منشط للطيور أيضا ومقوي للبنية، يعني مقوي بنية الطائر يعني جسد الطائر، مفيد جدا في مرحلة القلش وغيار الريش، يعني في مرحلة شهر 6 إلى شهر 9 يعني في الصيف يعني ترتفع درجات الحرارة يعني والطيور كلها يعني تدخل في مرحلة غيار الريش، يعني يسرع يعني في هذه المرحلة، يعني يساعد الطائر ويسرع هذه المرحلة. مفيد أيضا لنمو الفراخ ويعطي حجم كبير للفراخ بإذن الله، وسأريكم يعني مثال لاحق إن شاء الله. أنا أستعمله يعني شخصيا كمحفز جنسي لطيور يعني على الإنتاج. كيف يعني نحضر القمح المنقوع؟ كيف نحضر يعني القمح المنقوع؟ أولا نقوم بغسل القمح جيدا، بعد ذلك يعني ننقعه في الماء، نتركه في الماء يعني لمدة 24 ساعة يعني يوم كامل، مع تغيير الماء مرتين، يعني مرة في الصباح ومرة في الليل. بعد ذلك نصفيه ونغسله جيدا بالماء النقي. بعد ذلك يعني يتم تقديمه للطائر مرة أو مرتين في الأسبوع، وفي حالة وجود فراخ كما يعني قلت سابقا يمكن تقديمه 3 مرات بالأسبوع، يعني ولا يحبذ تقديمه كثيرا للطيور نظرا يعني للطيور الغير منتجة لأنه يسبب تشحيم طيور لا قدر الله. أما العدس فأحببت إضافته يعني هو أيضا للخلطة، سأريكم يعني نظرا لاحتوائه على الكثير من الفيتامينات والحديد والفوسفور والكالسيوم يعني والمغنيسيوم سبحان الله، ومتعدد فيتامينات أيضا، وهو مفيد للطيور والفراخ بالدرجة الأولى. سأريكم يعني القمح الذي نقعته البارحة هكذا كيف أصبح بعد 24 ساعة. هذا هو قمح منقوع، ويعني بدأ سبحان الله الاستنبات، يعني يمكننا يعني استنباته يعني بعد 2 أو 3 وتقديمه كقمح أو عدس مستنبت للطيور. يعني ذلك البرعم وتلك يعني ورق الخضراء يعني التي تخرج من البذرة سبحان الله لها فوائد عظيمة يعني وجمة للطيور سبحان الله. أنا يعني هنا سأقدم بعض من القمح المنقوع إضافة إلى البرعم على أساس يعني قمح منقوع، وسأترك القليل من هذه، يعني سأترك القليل لأستنبته وأقدمه كقمح وعدس مستنبت بإذن الله. ذكرنا الفوائد وذكرنا كيفية التحضير
ويعني قدمته قد سنقدم يعني القليل للطيور. هذه هي الفراخ سبحان الله. انظروا حجم الفراخ سبحان الله. هذا فرخ عادي سبحان الله، بحجم الهولندي. هذا فرخ لم يتعدى يعني سنه شهر و5 أيام، شهر و4 أيام. انظروا إلى الحجم سبحان الله، حجم وصحة سبحان الله. هذا هو الأب اللاتيني أو لاتينو كما يقال عليه في بعض البلاد. وهذا فرخ آخر، انظروا الحجم سبحان الله. وهذا فرخ آخر يعني داخل البياض. 3 فراخ سبحان الله. لا تنسونا يعني والله يعني أحاول يعني تقديم كل ما أعرفه في هذا المجال. يعني لا تنسونا من الدعم يعني والاشتراك والمشاركة الفيديو والإعجاب للفيديوهات الأخرى يعني، وتفعيل الجرس عفوا لكي يصلكم كل جديد يعني. وأي سؤال أنا في الخدمة بإذن الله. اتركوا تعليق أسفل الفيديو وسأحاول يعني الإجابة بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.